واخيرا شباب وصلنا 1000 مشترك. السلام عليكم شباب، طبعا واخيرا وصلنا 1000 مشترك، الفضل لله ولكم. طبعا شباب قعدت الصبح ردت اشيخ على روحي من ورا الفرحة، وهسه وانا احكي عيون مدمعة. شكرا لكم وان شاء الله المليون. شباب بمناسبة هاي الفرصة الحلوة رحت لابوي عود اريد هدية من ابوي، قلت له يابا وصلت 1000 مشترك. قال ايه وش تريد؟ قلت له يابا اريد هدية، فلوس، كل شي اللي يجي من ايدك. قال لزقني بليف على قصتي. قلت له يابا والله قليل ما يكفي. قال هو انت من توصل 2000 اعطيك 2000، من توصل 3 اعطيك 3، غير تدريجي. قلت له يابا من نوصل مليون قد تعطيني؟ قال اعطيك نعال 45. انا اخذت الاليف مشيت للمحل يمنا، والله استحيت طبيت للمحل، قلت له اكو سماعة بلف، والله يضحكون عليه. المهم اعطاني سوالي اياها بلف، جبتها وهسه قاعد اسجل الصوت منها. قالوا لي شلون الصوت؟ طبعا المحتوى جاي راح يصير حلو واحسن من القبل، راح يصير محتوى كلش حلو وانتم راح تشوفونه. طبعا انا بديت اليوتيوب بتلفون فقط، يعني لا مايك لا كاميرا، وصلت لهاي المرحلة واشتريت سماعة. اكو ناس عندها معدات، عندها حاسبات، عندها كاميرات، عندها مايكات، بس ما تعرف تحكي، ما تعرف تقدم محتوى للعالم. وشباب اذا تريدون استمر خلوا like ومتابعة، وجاي اجمع للمايك وللكاميرا حتى اطلع وجهي. شباب انت بس راح تضغط اشتراك و like، هاي راح يزيد مشتركين. من راح يزيد مشتركيني؟ راح يزيد ارباحي، راح افعل ارباحي، تزيد ارباحي. يعني بس خليت اشتراك راح تزيد ارباحي واقدر اجيب مايك وكاميرا بفضلك انت. وروح لهلك، بحسابات اهلك خلي متابعة وبحسابك، وحتى لو ما قدرت بتلفونات اهلك خلي like، وهاي هي راح غيرك يشوف الفيديو. وحاب اشكركم والله كلش، و bye.